السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. اليوم في هذا الفيديو غادي نفوتوا شويه لاليمونطاسيون التغذيه، وغادي نمشيو لو فولي اونطرينمون. دونك غنحاول ما امكن اليوم نتريتيو واحد السوجي، واحد الموضوع اللي كيجيوني بزاف ديال لي كيسيون متعلقه به في انستغرام، اللي هو كيفاش نديفلوبي عضلات السمانه لي مولي. كيجيوني بزاف نتاع لي ميساج، الناس عندهم مشكل ما كيعرفوش كيفاش يديفلوبيو هاد لو موسكل اللي مقارنه مع لي موسكل اللي عندهم جسمهم كيبقى واحد لو بوين فيبل. كيف ما كتعرفوا كاينين بزاف نتاع المعلومات وبزاف نتاع الخرافات والاشاعات اللي كنلقاوهم في هاد في لي ريزو سوسيو بيان سور، وكل واحد كيقول معلومات اللي بارفوا تيكونوا غالطين، والناس حتى هما كيحاولوا ما امكن يطبقوا دوك المعلومات باش يشوفوا واحد الفرق، ولكن مالوغوزمون كيكونوا ديسو بلو ريزولطا. دونك غنحاولوا ما امكن في هذا الفيديو نشرح لكم كل ما يتعلق بلي مولي، ونعطيكم ان شاء الله دي سوليوشن اللي غتجربوهم، وغنوعدكم ان شاء الله الا طبقتوهم وردوا البال لهادشي اللي غنقول لكم في هذا الفيديو غادي يكون واحد الفرق، وغيعجبكم ان شاء الله لا ترانسفورماسيون نتاع هذا لو موسكل هذا. قبل ما ندخل في الشرح ضروري خصني ندير واحد المدخل باش هكا يكونوا بعض المسائل وبعض الامور يكونوا واضحين. فاش كنهضروا على ان موسكل، واحد العضله اللي بغيتكم تعرفوا هو لو رول ديالها، الدور تاعها هو نحركوا لو سكيليت، نحركوا الهيكل العظمي. يعني الدور ديال ان موسكل هو انه يحرك لنا العظام ديالنا باش كنديروا الحركه اللي كنديروا كل نهار. يعني الصون موسكل الا ما عندناش واحد العضله راه ما نقدروش نديروا واحد الحركه. دونك حتى لهنا واضح. بيان سور هادشي كيبان ساهل وباين، ولكن خص ضروري نعاودو نرجعوا عليه لحقاش هو الاساس نتاع كاع هادشي اللي غيجي من بعد ان شاء الله في هذا الفيديو. تاني حاجه اللي بغيتكم تعرفوا هو ان موسكل، واحد العضله ضروري كتشد في واحد البلاصه. يعني ضروري خصنا نركزوا على جوج الحوايج، خاصنا نركزوا على ما يسمى ب لوريجين ولا تيرمينيزون. يعني هاد العضله هادي فين باديه، فين شاده، وفين كتسالي. يعني هاد العضله هادي ضروري كتشد في واحد العظم وكتسالي في واحد الجهه. دونك كتبدا في واحد الجهه وكتسالي في واحد الجهه بما يسمى، دونك كتشد بان تيسو كونجونكتيف. دونك ان تيسو كونجونكتيف بحال مثلا ان طوندون. حتى لهنا يتمنى هادشي يكون واضح. دابا الا جينا ننزلوا لو موسكل نتاع لي مولي، دونك عضله السمانه. قبل ما ندخلوا في الشرح خصنا ضروري نعرفوا لاناتومي موسكولير نتاع هاد لو موسكل، نعرفوا هاد لو موسكل هذا مناش مصاوب، وخصنا نعرفوا لو رول تاعو، الدور تاعو. دونك لي مولي مصاوبين ولا فيهم كيتكونوا من 3 فيسو اللي هما لو غاستروكنيميان ميديال، لو غاستروكنيميان لاتيرال ولو سوليير. دونك هاد لي 3 موسكل هادو هما اللي كيكونوا عضله السمانه. الوغ لانسيرسيون لا لوريجين كتبدا او نيفو دو جونو، دونك كتبدا في جهه الركبه وكتسالي او نيفو دو لا شوفي. يعني هاد لي موسكل هادو، هاد الثلاثه كيشدوا في الركبه وكيساليو كيلصقوا في واحد لو طوندون كنسميو ان طوندون داشيل، لو طوندون داشيل اللي كيشد او نيفو ديال لا شوفي. دونك حتى لهنا هادشي واضح. دابا اجيو نشوفوا شنو هو لو رول، الدور ديال هاد العضلات هادو. لو رول ديالهم هما لا فليكسيون دو جونو، دونك كنتنيو الركبه ني فليكشن، ولا فليكسيون بلونتير دو لا شوفي. يعني منين كنطلعوا على قرون صباعنا على لي بوين دي بيي وكنديروا داك لو موفمون تاع بحال مثلا في ستاندين كالف ريز فاش كنطلعوا على قرون صباعنا. دونك هذا هو لو رول نتاع هاد لي موسكل. يعني اون فوا كنديروا كنتنيو الركبه ني فليكشن، لا فليكسيون دو جونو، اوتوماتيكمون راه تنخدموا غاستروكنيميا بجوجهم، دونك اللاتيرال و الميديال، وكنخدموا فاش كنطلعوا على قرون الصباع كنعاودوا نخدموا هاد لي موسكل بثلاثهم. نتمنى بعدا حتى لهنا المسائل كامله واضحه. وبيان سور الى اي حاجه ما واضحاش عاودوا لا فيديو من الاول، سيروا دقه بدقه، ولا باقيين دي بوين ما واضحينش قولوها ليا في لي كومونتير، راه غنعاود نشرح لكم ان شاء الله دو ا زد. دونك دابا نمشيو لو طوندون اللي قلت لكم قبيله، لو طوندون داشيل، داك اللي شاد في جهه لا شوفي وهو اللي لاصقين فيه هادو لي موسكل نتاع السوليوس كما قلنا، لو سوليير و لي غاستروكينيميا. دونك في هاد لو طوندون هذا ضروري بتركز عليه، لاقاش داكشي اللي غنشرح من بعد في هاد الفيديو غادي يبان لكم كل شيء واضح. هاد لو طوندون هذا هو تقريبا اقوى طوندون عندنا في لو كار، هو اقوى طوندون اللي عندنا في الجسم، بحيث انه كي اون ماغازيني بزاف نتاع الانرجي. يعني هو اللي كنوركو عليه باش دابا نقزو، الا بغينا نجريو،
الا بغينا نطلعوا على قرون الصباع بغينا نطلعوا في الدروج، يعني هاد لي موفمون كاملهم اللي كنديروا راه هو علاش كنعتمدوا، لحقاش هو اللي كي اوماغازيني ديك لا فورس اللي كتخليك انك تنطلق الدفاع. بحال مثلا دوك كيجريو مثلا لي زاتليت اللي كيجريو 100 متر، فاش كيبغيو مثلا تكون جالسين في الارض ولا واقفين في الارض، تيكونوا على ركابهم وكيبغيو ينطلقوا، هذيك الدفعه راه كتدفع كما قلت لكم بداك لو طوندون اللي هو اللي كيدوز ديك لا فورس وديك لينيرجي كيدوزها للموسكل، يعني كتطلع مع لي مولي ومع لي زوطخ فيسو كاملهم باش هكا كتقدر تدفع وتمشي بواحد لا فيتيس. دونك حتى انا واضح، ضروري هاد لو بوين بتركز عليه لحقاش داكشي اللي غيجي في هاد الفيديو غيكون بازي على هاد لو بوين هذا. دابا كما قلت عرفنا شنو هو لاناتومي موسكولير نتاع هاد لي مولي، عرفنا شنو هو الدور تاعهم، ودابا راه نمشيو لكيفاش نقدروا نخدموهم، شنو هما الحلول اللي نقدروا نطبقوا ونتبعوا باش اننا نشوفوا فرق في لو ديفلوبمون ولا كرواسونس نتاع هاد لو موسكل. اول حاجه قبل ما نمشي بعيد، راه بلا ما باش نلصق لكم واحد لو شيفر ونقول لكم راه 95 حتى 98% فاش كنشوف انايا الناس يخدموا لي مولي كيخدموهم بواحد الطريقه غلطه. دونك ديجا علاش ما كتلقاوش واحد لو ديفلوبمون واحد لا كرواسونس في دوك لي موسكل، لاخاطش اغلبيه الناس ما كيعرفوش يديروا ليكزيكسيون دو موفمون اللي هي ضروريه. علاش اشرحت لكم دابا اغلبيه الناس فاش كيبغيو يخدموا لي مولي اش كنلقاهم كيديروا واحد لو موفمون بما يسمى بالبومباج. كيطلع مثلا في اون ماشين مثلا ستاند كار فريز، يعني لا ماشين اللي كطلع على قرون صباعك ولا جالس سيس كار فريز، وكنلقاهم كيديروا ها كي بومبي تيطلع على قرون صباعه وينزل ويطلع واحد لو تيمبو اللي طالع نازل طالع نازل. اش بحال شرحنا دابا، راه قلنا باللي داك لو طوندون كي اون ماغازيني لا فورس، يعني بالطريقه اللي كدير انت كتبومبي راه ما كدوش ديك لا سيمولاسيون، ما كدوش ديك لا فورس، ما كدوزهاش لو موسكل. شنو هو لو برينسيپ؟ خصنا ضروري نتيريو نجبدو داك لو موسكل باش ملي كيتجبد مع ديك لا فورس اللي كنحطو عليه كيبداو لي ميكرو ليزيون، يعني تشارق هدم عضلي اللي هما اللي فاش كنمشيو للدار وكناكلو وكنستراحو جسمنا كيريكوبيري وكيبني دوك الهدم ودوك الالياف باش هكا داك الموسكل تيتغونفورسا كيتقوى وكيزيد يكبر. دونك اول حاجه خصنا ندوزو ديك لا سيمولاسيون ندوزو على لي موسكل. اش خصنا نديرو في هذه الحاله نتاع لي مولي؟ خصنا نجبدو داك الطوندون، خصنا نديرو على الطريق باش اننا نجبدوه باش هكا يدوز ديك لا ستيمولاسيون، يدوز ديك لينيرجي، يدوز لو موسكل، عاد لو موسكل يتجر، عاد يوقعوا فيه لي ميكرو ليزيون اللي هو العظم العضلي باش هكا يتخدم لو موسكل كما قلنا. دونك كيفاش غادي نديرو باش نجبدو لو موسكل ولا نجبدو لو طوندون؟ فاش بغيو تنزلوا في لا فاز اكسنتريك، دابا في لو موفمون كتكون اون فاز كونسنتريك اي اكسنتريك. اكسنتريك هي فين كنزلوا جينا لتحت، كونسنتريك هي فين غنطلعوا على قرون صباعنا للفوق. دونك في لا فاز اكسنتريك فاش تنزل رجليك حاول ما امكن بقى تماك واحد 1 حتى 2 سكوند، ثانيه حتى 2 ثواني باش هكا غتجبد داك الطوندون. اوتوماتيكمون الطوندون راه غادي يجر لو موسكل اللي غادي يتجر تماك غدوز ليه كما قلت لا ستيمولاسيون. دونك في اول حاجه خليو راسكم مزيان واحد 1 حتى 2 سكوند لتحت مجبد الطوندون مزيان، وفاش تبغيو تطلعوا في لا فاز كونسنتريك على قرون صباعكم بقاو عاوتاني مهولدين هولد واحد 1 to 2 سكندز، بقاو واقفين على قرون صباعكم واحد الثانيه حتى 2 ثواني، وعاودوا هذه القضيه في لا سيري كامله في لي ريبيتيسيون كاملهم. وكنوعدكم باللي اون فوا غتطبقوا بهذا الحاجه هذا لو شونجمون هذا في ليكزيكسيون غيبين لكم واحد الفرق كبير في لو ديفلوبمون نتاع لو موسكل. دونك هذا لو بروميير بوين اللي الناس ما كيردوليش البال هو ليكزيكسيون. قبل ما تقلب انك تخدم لي مولي بزاف المرات في السيمانه وتبقى تدير راك تبدا هي ليكزيكسيون. شوف كيفاش كدير داك الحركه كيفاش كتخدمها واش صحيحه ولا لا. دونك هذا لو بوين الاول. دابا الا جينا وشفنا باللي ليكزيكسيون الي بارفيت الي ايريبروشابل مخدومه مزيان كدير هادشي اللي قلت لك، دابا عاد كنمشيو بما يسمى بلو فوليوم دونطرينمون. باش ما نطولوش هاد لا فيديو بزاف نعطيكم غير واحد لو بوين صغير، واحد التفسير صغير. فاش كنهضروا على ان فوليوم دونطرينمون يعني شحال واحد لو موسكل نتاع لو طرافاي كيقدر يدير، شحال نتاع الخدمه كيقدر يدير في اون سيغتان بيريود. دابا هاد لو فوليوم هذا كيفاش نديرو نعبروه، كيفاش نديرو نحسبوه؟ كنحسبوه بلو نومبر دو سيري فوا لو نومبر دو ريبيتيسيون فوا لا شارج. شحال السيريات درتي في عدد التكرارات بالثقل اللي درتي،
فاش كنضربوا هذا في هذا في هذا كيعطينا واحد الكميه نتاع الترافاي نتاع الورك اللي كنحسبوها غالبا بلي كيلوغرام ولا باوندجز، اللي هما اللي كنعرفوا شحال نتاع ثقل هز ولا سيمولاسيون خدمات ولا هزها واحد لو فيسو، واحد لو موسكل ولا ان جروب موسكولير. دونك حتى لهنا واضح. دابا كيف ما قلنا اغلبيه الناس فاش تيخدموا لي مولي تيخدموا غالبا تيخدموهم مره واحده في السيمانه، مره واحده باغ سيمين، نهار رجلين. كاين جوج د الحوايج. اول حاجه هو فاش تيخدموا لي مولي كيخليهم حتى الاخر. هو ما كاينش مشكل خدمتيهم في الاول ولا خدمتيهم بحال في الاخر، راه ما كاينش فرق، ولكن يعني كنعرف اش تنقول. غالبا الناس فاش تيخدموا رجلين كيكثروا بزاف في لي موفمون نتاع مثلا كما تنقول الفخاط تاع لي كوادريسيبس ولا لي زيسكيو، كيخدموا مثلا سكوات، يمشي يعاود البريسا، يعاود مثلا في السكوات عاوتاني في السميت ماشين، وكيعاود يدير لي فونت ووكي لانجيز، كيدير بزاف تاع لي موفمون اللي اوتوماتيكمون فاش تيبغي يمشي لي مولي كيخليهم حتى الاخر ما تيقدش يهز فيهم لا شارج اللي خصو يهز فيهم، يعني كيلقى راسو عيا ما تيقدش يهز فيهم الثقل، واوتوماتيكمون ملي عيا ليكزيكسيون تاعي كتاكل لاصا، حتى ليكزيكسيون الطريقه نتاع الخدمه حتى كما قلت كيولي غير كيبغي يجري لي مولي باش يحيدهم عليه، باش يتهنى ويخرج بحال ولا لقاش عيا. دونك انا هنا في نظري، وكتبقاو نتوما حرين، وجهه نظري دائما لي مولي بداوهم قبل لا سيونس، يعني قبل ما تبداو الرجلين تاعكم، باش هكا داك لا كاليتي دو ترافاي اللي غديروا فيها ليكزيكسيون تاع دوك لي موفمون تكون بارفيت. دونك بداو لي مولي في الاول نتاع لا سيونس، باش هكا كما قلت كاع الا عييتو وسيتو لا سيونس تكونوا حيدوهم عليكم. هذا لو بوين الاول. لو بوين تاني كما قلت لكم هو دوك لي سيري. كنلقى اغلبيه الناس كيديروا مثلا في لي مولي 4 سيريات، 4 سيري في لا سيمين، و 4 سيري راه كي باش يتكبر لك نتا لو موسكل. 4 سيريات راه والو، يعني خاصكم ضروري تزيدوا بلوس دو فوليوم، بلوس دو ترافاي باش هاد لو موسكل هذا يديفلوبا. لحقاش شنو هي القاعده؟ خصنا ستيموليو لو كور، اون دوا ستيمولي لو كور، نعطيو نديرو ليه واحد لو ستريس، و لو كور يدوا سادابتي مع داك لو ستريس، خاصو يتادابتا مع داك ستريس اللي حنا حطينا ليه باش عاد كنلقاو واحد النتيجه. دونك خصنا نستريسيو لو كور بواحد الطريقه باش نلقاو واحد النتيجه اللي حنا بينها بوزيتيف، يعني حنا بينا نكبروا واحد العضله، واحد لو موسكل، خصنا نستريسيو لو كور بواحد الطريقه اللي خصو يتجاوب معاها بوزيتيفمون باش غيكبر لنا ويغونفورسي لنا واحد لو موسكل ولا دي موسكل. دونك 4 السيريات اللي كنتي كديرهم بواحد الطريقه مزيانه ومقاده وما بقيتش كتشوف واحد الفرق، واحد لو ديفلوبمون، هنا غير خصك تفكر تقول خصني نزيد كثر. فاش كنقول زيد نكثر ماشي غدير 160 الف سيريه، لا، غنديرو 4 سيريات كنبداو بهم، غنديرو مثلا نزيد واحد 2 سيري اخرين في لا سيمين اللي هما 6. دونك غنوليو اوليو ما نديرو 4 سيري بار سيونس، اوليو كنديرو 6 سيري في ديك لا سيونس 6، وكنبقاو كنطلعوا افور ميزور بشوي بشوي، ماشي كل سيمانه، ماشي كل حصه، ماشي كل، على حساب لو كور كيفاش كيتجاوب، على حساب لا ريكوبيراسيون، لقاش هذا تا هو واحد الموضوع اللي كبير وكل كور مختلف، على حساب انت كيفاش كتاكل، كيفاش كتستراح، ليكسبيريونس ديالك، وبزاف ديال المسائل لي فاكتور اللي كيأثروا على شحال نتاع لو فوليوم نقدر نزيد، شحال مسيري نقدر نزيد في داك لو موفمون. دونك حتى هنا واضح. واحد البارونتيز، واحد القوس نحلو، اون فوا غادي نوصلوا ولا غادي توصلوا لواحد لو فوليوم اللي طالع، يعني غيوليو السيريات عندكم في لا سيونس كتار بزاف. باغ اكزومبل غتولي عندكم مثلا 12 سيري في لا سيونس، 12 سيري نتاع مثلا لي مولي، هنا ما كاين حتى مشكل الا درتوها في اون سيونس، ولكن غيوقع جوج الحوايج. اول حاجه ديك لا كاليتي كما قلت دو ترافاي ديكزيكسيون غتولي كتنقص، يعني مثلا دوك 5 سيريات 6 سيريات الاولين خدمتهم مزيان لحقاش باقي عندكم لينيرجي، دوك 3 4 سيريات الاخرانيين غتكونوا عييتوا، لو مولي تاعكم ولا لي مولي تاعكم عياو، كتولي كتحركوا وكتطلعوا بواحد الطريقه اللي ماشي هي، خاص صعيب تدير 12 سيريه مقاده لاحقه وطريقه بنفس الثقل، يعني اوتوماتيكمون يولي لو موسكل تاعيا، لو سيستيم نيرفو تاعيا، الجهاز العصبي تاعيا غتولي كتدمق كما تنقولوا. هنا شنو هو الحل؟ هنا فين كنقسموا هاد لو فوليوم، هاد لو طرافاي هذا كنقسموه على اكثر من حصه في السيمانه، يعني اوليو ما نديرو 12 سيري في اون سيونس كنقسموهم على 2 سيونس، كيولي عندنا 6 سيريات 6 سيريات، يعني مثلا 6 سيريات نهار رجلين
و6 سيريت غنعاودهم مثلا في اون اوتر سيونس. ياك فهمتوني؟ هاد الطريقه اللي قسمنا بها لو فوليوم كنسميوها لا فريكونس دونطرينمون. يعني اوليو ما نقيسو ان موسكل مره واحده في السيمانه، قسناه جوج المرات في السيمانه، باش هكا خلينا ديك لا كاليتي دو ترافاي مزيانه وستيمولينا داك لو موسكل اكثر من مره. دونك حتى لو ديفلوبمون لا كرواسونس غتكون بارفيت. قبل ما نزيد لو ديرنيي بوين باش نساليو ان شاء الله هاد لا فيديو، اللي بغيتكم تركزوا بزاف راه فاش جيت على لا فريكونس دونطرينمون ردوا البال، وتا لو فوليوم دونطرينمون ردوا البال. راه عطيتكم كما قلت غير دي باز اللي باش تكون في راسكم وتعرفوا علاش كندوي. فاش نهضروا على التطبيق راه خصكم تردوا البال. شحال من واحد كيسمع هاد الهضره هادي وتيولي مثلا كان مثلا كيدير 4 سيري مثلا بار سيونس، كيولي دابا تيدير 20 سيري بار سيونس. كيتريني كتريني جوج المرات، تريني دابا 10 المرات. فهمتوا اش بغيت نقول؟ يعني ردوا البال، راه كاين واحد لو بوين، واحد سويت سبوت. الا ماشي باش ما درتي كتر باش ما تلقى ان ريزولتا بوزيتيف، لا، راه اون فوا كتوصل لواحد لو بوين سويت سبوت، ديك النقطه الحلوه، اي حاجه درتيها من بعد صافي با دي غيكون واحد لادابتاسيون بوزيتيف، راه تقدر ترجع للور. ياك فهمتوني؟ دونك ردوا البال، راه ماشي تريني باش ما ترينيتي باش ما احسن، باش ما كليتي باش ما احسن. راه كاينه واحد لا ليميت، واحد لو سوي، اون فوا غتوصلوا ليه راه اي حاجه درتوها من موراه كترجعوا ليه للور. دونك نتمنى هاد المساله تكون واضحه. الوغ بالنسبه لو ديرنيي بوين اللي بغيت نطرق ليه، اللي هو لا ريكوبيراسيون. دونك تاجي راه واحد المساله اللي ضروريه. حنا درنا مثلا ليكزيكسيون مزيانه، درنا لا فريكونس، يعني خدمنا مثلا بواحد الطريقه اللي ستيمولينا لو موسكل اكثر من مره بار سومان، وحتى هنا مزيان. اييه، شنو هو الحاجه اللي غتبلي لنا حنا هاد لو موسكل؟ شنو اللي غتعاوننا في لا ريكوبيراسيون، في الاستشفاء؟ شنو هو؟ هي الماكله والراحه بيان سور. دونك ردوا البال لو كوتي ولا لو فولي اليمونطاسيون، شوفوا شحال لي كالوري كتدخلوا على حسب الهدف تاعكم. ما تنساوش تشوفوا شحال لي بروتين كتدخلوا، لي غلوسيد، بروتينات، كربوهيدرات والدهنيات اللي كتدخلوا في النهار، باش هكا تكون لا ريكوبيراسيون تكون اوبتيمال وتشوفوا لو ريزولتا اللي بغيتو نتوما في اقل وقت ممكن. دونك هذا هو لو ديرنيي بوين. دونك خلاصه القول، كيف ما شفتوا في هذا الفيديو هضرنا على لي مولي، هضرنا على لاناتومي موسكولار ديالهم، هضرنا على لو رول تاعهم، الدور تاعهم، هضرنا على كيفاش الانسان خصو يرد البال ليكزيكسيون، كيفاش كيدير ديك الحركه داك لو موفمون. هضرنا على لا فريكونس دونطرينمون، يعني شحال من مره نقدروا نخدموا في بار سومان، نعاودوا نخدموا دوك لي موسكل. هضرنا على لا ريكوبيراسيون. واخر بونوس نقدر نزيدو، واخا تا هو موضوع كبير، هو لا فورشيت دو ريبيتيسيون، يعني شحال لي ريبيتيسيون اللي خصنا نديرو في لي مولي. دونك هذا ان شاء الله يكون واحد الموضوع نتاع اون اوتر فيديو، لحقاش هو براسو راه خصنا ندخلو في بزاف نتاع الامور. مي اون غرو اللي نقدر ننصحكم، لعبوا بون فورشيت دو ريبيتيسيون تكون منوعه، ما تركزوش على واحد لو نومبر واحد دو ريبيتيسيون. كنسمع بزاف ديال الناس يقول لك لا لي مولي خاص دير فيهم 20 ريبيتيسيون، ناس اخرين تيقول لك لا لي مولي كيبيعوا الخفيف وكيبيعوا لي ريبيتيسيون طالعين. مالوغوزمون كيما قلت الهضره هادي راه ما صحيحاش. كيما قلت في اون اوتر فيديو، لقاش دابا لا فيديو طويله، غادي نتطرق ان شاء الله لو نومبر دو ريبيتيسيون، شحال لا شارج وهادشي كامل نتناقش فيه. غير حاولوا ما امكن، راس الخيط اللي نخلي لكم، لعبوا اون فورشيت دو ريبيتيسيون تكون منوعه. يعني خدموا في دي سيونس ولا اون سيونس، خدموا بواحد فورشيت دو ريبيتيسيون مثلا من 6 ا 12 ريبيتيسيون، من 6 حتى 12، وخدموا في اون اوتر سيونس من 12 حتى 15، وخدموا في اون اوتر سيونس من 15 حتى 20. دونك هذا هكا باش تعرفوا ان شاء الله، وتحاولوا ما امكن تخدموا على لو ديفلوبمون يكون كومبلي. نتمنى هادشي كان واضح، نتمنى نكون شرحت لكم كاع دوك المفاهيم الغلطه اللي كانت عندكم. نتمنى تكونوا استفدتوا، وان شاء الله تطبقوا هادشي اللي قلت لكم. وكنوعدكم ان شاء الله الا تبعتوه وطبقتوه بالحرف غايبه لكم ان ريزولتا. بيان سور خذوا وقتكم، لو ريزولتا راه ما كيبانش في يومين، ما كيبانش في سيمانه، راه سا برون دو طون باش يبان الفرق. وطبقوا هاد المسائل كامله اللي قلت، ما تنيجليجيو حتى حاجه، لا من الماكله لا من لونطرينمون. وان شاء الله كنوعدكم ان لو ريزولتا غادي يكون ان شاء الله مزيان، وغيعجبكم الحال لو ديفلوبمون اللي درتو. دونك نتمنى هادشي يكون واضح. ما تنساوش بارطاجيو هذا الفيديو مع كاع الناس اللي كيهمهم الامر. الا كما قلت دي بوين ما شرحتهمش مزيان وباقي ما مفهومينش، خليهم لي في لي كومونتير. ما تنساوش تصيفطوا لي كما قلت في انستغرام دوطخ سوجي، ندير عليهم دي فيديو. ونشوفكم ان شاء الله في لا فيديو الجايه.